وبركاته. كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة وفعالة بإذن الله. إن شاء الله اليوم سوف نتكلم عن مشكل قد يعاني منه كثير من الناس، ألا هو البلغم. البلغم العادي، وكذلك سوف نتكلم عن البلغم الذي يكون عند أصحاب الربو، أصحاب الضيقة. وكذلك سوف نتكلم عن السعال المصحوب بالبلغم، وإن شاء الله وصفات بسيطة جدا كذلك. وكذلك سوف نتكلم عن البلغم أو السعال أو التهاب القصبات والبلغم، إن شاء الله بوصفات سهلة وبسيطة وفي متناول الجميع. بالنسبة للوصفة الأولى، البلغم، علاجها بسيط ومتوفر